يقولون إن التاريخ يعيد نفسه، ونحن اليهود عندما نتمهل ونفكر في الصراع الحالي بين إسرائيل وإيران نعود إلى قصة مشابهة في سفر إستير في الكتاب المقدس اليهودي التناخ. سفر إستير يروي لنا قصة مؤامرة على إبادة اليهود من قبل الوزير الشرير هامان وزير الملك أحشوروش. هذه المؤامرة تحبط في هذا الكتاب واليهود ينتصرون. فلكم الآن 3 أسرار لنجاة اليهود. هذه الأسرار موجودة بشكل علني وواضح في الكتاب، وأنا فقط أنقل لكم المعلومات كما أفهمها. خليكم معي. لنبدأ بخلفية عن هذا السفر. اليهود موجودين في المملكة الفارسية التي احتلت المملكة البابلية التي نفت اليهود من أرض كنعان، من الأرض المقدسة. واليهود موجودين في كل أنحاء المملكة الفارسية تحت سيطرة الملك أحشوروش، وهو الملك المسيطر على هذه المملكة من الهند إلى الحبشة. هذا الملك أحشوروش له وزير متغطرس وحاقد اسمه هامان. هامان يطالب من كل الوزراء في منطقة القصر الملكي أن يركعوا له، أن يسجدوا له، ولكن هناك شخص واحد يرفض الركوع له واسمه مردخاي. ومردخاي هو يهودي، وهذه أول مرة في الكتاب المقدس نقرأ كلمة يهودي. غاضبا ومتغطرسا هذا الوزير هامان يذهب إلى الملك أحشوروش ويطالب ليس فقط بإبادة أو بقتل هذا المردخاي، ولكن بقتل كل شعبه. وهكذا يقول للملك: إنه موجود شعب ما متشتت ومتفرق بين الشعوب في كل بلاد مملكتك، وسننهم مغايرة لجميع الشعوب، وهم لا يعملون سنن الملك، فلا يليق بالملك تركهم. فإذا حسن عند الملك فليكتب أن يبادوا، وأنا أزن 10,000 وزنة من الفضة في أيدي الذين يعملون العمل ليؤتى بها إلى خزائن الملك. يعني بكلمات أخرى قتل مقابل مال. يعني هامان يعد الملك باستلام مبلغ هائل من الأموال مقابل قتل كل اليهود. هذه المؤامرة موجودة، ومردخاي وكل اليهود يسمعوا عنها ويخشون كثيرا من الإبادة الجماعية. ولكن هناك حل. هناك ملكة اسمها إستير موجودة داخل القصر الملكي، والملك لا يعرف أنها يهودية، وهي في نهاية المطاف التي تكشف سر هذا المقتل وتقلب مؤامرة الملك على هامان. وفي نهاية القصة هامان يقتل هو وأولاده، واليهود ينتصرون على أعدائهم. هذه هي القصة بمختصر المفيد. ولكن ما هو سر نجاة اليهود؟ كيف انتصروا اليهود على أعدائهم وعلى رأسهم هامان؟ أعتقد أن هناك 3 أسرار أو مفاتيح لفهم هذه النجاة. السر الأول هو التحالفات أو الاستخبارات. مردخاي موجود قرب القصر الملكي، وفي الإصحاح الثاني من السفر نحن نتعلم أن مردخاي يسمع عن مؤامرة لمقتل الملك، وهو يكشف هذه المؤامرة لإستير ثم للملك. وهذا التحالف وهذه المعلومات في نهاية المطاف هي التي تؤدي إلى قلب الأمور على هامان. ففحص عن الأمر ووجد، فصلبا كلاهما على خشبة، وكتب ذلك في سفر أخبار الأيام أمام الملك. إذن أحيانا المعلومات في الوقت المناسب وفي التوقيت المناسب تساعد الأمور فيما بعد. السر الثاني في سفر إستير لنجاة اليهود هو العمل الحاسم. أولا عمل مردخاي، ثم عمل الملكة إستير.
بعد أمر الملك بإبادة اليهود، مردخاي يفهم أن على إستير التصرف بشكل سريع ويأمر إستير بمعالجة الموضوع. الملكة إستير تفهم أن هناك خطر وجودي على شعبها، ولكنها تخشى من الدخول إلى غرفة الملك الداخلية لأن هناك تحذير من هذا العمل. إن كل عبيد الملك وشعوب بلاد الملك يعلمون أن كل رجل دخل أو امرأة إلى الملك إلى الدار الداخلية ولم يدع فشريعته واحدة، أن يقتل، إلا الذي يمد له الملك قضيب الذهب فإنه يحيا. وأنا لم أدع لأدخل إلى الملك هذه 30 يوم. الملكة إستير تخشى أنها ستموت إذا دخلت دون إذن، ولكن ابن عمها قريبها مردخاي يعلم أن لو لم تدخل فسيكون الخطر أكبر، فيقول لها كالتالي: لا تفتكري في نفسك أنك تنجين من بيت الملك دون جميع اليهود، لأنك إن سكت سكوتا في هذا الوقت يكون الفرج والنجاة لليهود من مكان آخر، وأما أنت وبيت أبيك فتبيدون. ومن يعلم إن كنت لوقت مثل هذا وصلت إلى الملك. شوفوا الطريقة التي يقنع بها مردخاي إستير كيف تتدخل وتعمل وتتصرف. يقول لها النجاة ستأتي على كل الأحوال، لو ما تدخلت أنت إستير وأنقذت شعبك ستأتي النجاة من مكان آخر، سيكون مخلص آخر، ولكن أنت ستبقين في الخارج، خارج الإطار التاريخي. فبذلك يقنعها إن هي الواحدة التي ممكن أن تتدخل في هذا الوقت. وهنا نصل إلى السر الثالث لنجاة اليهود. في بداية الأمر هامان حذر الملك من تشتت اليهود في كل أنحاء المملكة، وهذا التشتيت وهذا التفرق هو الذي ساهم في إبادتهم، لأنه باعتقاد هامان اليهود كانوا مشتتين وضعفاء. فالحل هنا في رأي إستير هو التجمع. فشوفوا كيف تأمر إستير من حواليها قبل الدخول إلى غرفة الملك: اذهب اجمع جميع اليهود الموجودين في شوشان وصوموا من جهتي ولا تأكلوا ولا تشربوا 3 أيام ليلا ونهارا، وأنا أيضا وجوارية نصوم كذلك، وهكذا أدخل إلى الملك خلاف السنة، فإذا هلكت. إستير تعلم تماما أنها تخاطر بحياتها. إذا هلكت. هي لا تعلم يقينا أنها ستنجو من هذه المحنة، ولكنها تخاطر بحياتها من أجل كل اليهود. ولكن قبل ذلك تطلب منهم التجمع، هذا عكس التفرقة، عكس الشتات. فهذا هو السر الثالث. والصوم طبعا، الصوم يعني طلبا من الله أن يساعد اليهود وأن يضمن لهم الخلاص في هذه المحنة. بعد دخول الملكة إستير إلى الملك أحشوروش تختلف الأمور، تقلب على هامان. الملك يغضب من هذه المؤامرة التي كانت مخصصة أو موجهة لشعب زوجته الحبيبة إستير، وهو يكتشف فيما بعد المؤامرة التي كانت ضده. في نهاية القصة كل اليهود ينقلبون على أعدائهم، يقتلون فيهم وينجون. قصة سفر إستير تنتهي في نجاة اليهود. اليهود ينتصرون على أعدائهم، هامان يشنق ويقتل مع أولاده 10، والأمور تنقلب على الأعداء. فلكم 3 أسرار نجاة اليهود. أولا التحالفات والمعلومات الدقيقة والاستخبارات لمساعدة الإمبراطورية الكبيرة العظمى. ثانيا العمل الحاسم. أولا تصرف مردخاي ثم تصرفت إستير، ولم ينتظروا ولم يتمهلوا في التصرف. وثالثا
التجمع كحل للتشتت والتفرقة. يقولون إن لكل داء دواء، فلكم الآن الدواء للتشتت والتفرق هو الوحدة والتجمع. نحن أعزائي المشاهدين ما زلنا في قلب الأحداث، الحرب لن تنتهي بعد، ولكن نحن نتأمل ونتوجه إلى المستقبل آملين أن الله سينقذنا جميعا، نحن والشعوب الأخرى هنا في المنطقة، من الاستبداد، من الدكتاتورية، من الكراهية، من العنصرية، ونعيش كلنا كل شعوب المنطقة جنبا إلى جنب بأمان والسلام والطمأنينة. وهذه أمنيتي لكم كل مشاهدي الأعزاء جميعا. إن شاء الله سنرى أيام فرحة، سنرى أيام حلوة قريبا إن شاء الله. شكرا جزيلا لحسن متابعتكم، ودمتم في أمان الله.